نوفل ولا راجل، والله الا ولا بحال شي ديانا، ولا بحال دوك العطوانيين تاع هو نوفل العطواني. اي اختي ولا راجلي، وسيري منين يخطب فيك سيري ديه، تبان شي متطوع عادي باش تكمل الفيلم وتتزوج به، ونبداو عاوتاني افلام طالوني ومرتو. ويلي ويلي ويلي، والله الا القضية زاهيه، كنتخايلو مجوج. ما عشتي راجل، ما خليتي الرجال تعيش. خويا ما فهمتش انا شنو المشكل وفاش ضرك. وبنادم صعيب بغيتو وصعبنا وصعبنا، وبنادم بغيتو ما خليتوش. واش شري حتى ما يمكنش هذا المجتمع كي داير. وسيدي انا ما سوقيش يكون بغيتو بصح ما بغيتو بصح. اسيدي انا غير البادرة ديال انه جات هذا مزيان. نتوما عايزين يكون بنادم يبقى في الحضيض ويبقى ديما كيدير المعصية باش ديما ترضاو عليه. خويا الله يسهل عليكم. خوتي اللي بغى يدير شي خطوة في حياته والله ما يقولهاش للعرب، والله ما يديرها بالرب. السلام عليكم بداو بنات، معكم سمسم، نتمنى تكونوا كلكم بخير وانتم كتفرجوا في هذا الفيديو هذا. مرحبا بكم في فيديو جديد من جديد بطبيعة الحال. فيديو اللي غنحاولوا نتفرجوا فيديوهات ونحاولوا الا كانت شي حاجة كتضحك كنضحكوا، كانت شي حاجة ما نناقشوا، كان شي موعظة نعطيوها. واخا حنا لسنا اهل النصح 100%، ولكن كنحاولوا على قد النفع. شكرا بزاف احبابي على الناس اللي كيتفاعلوا معايا، الله يدير لكم في القلب. لايكين، حاولوا ما امكن نفوتوا 500 like، abonnez كتمزم abonner، حاولوا ما امكن نوصلوا 6. انستغرام ديال تلقى في ال description اللي بالك دابا تما كنلوح ستوريات ولا ريلات ولا اللي بغيتو ندوي مرحبا. هذا ما كنطولش عليكم بزاف، نبداو. الخبار تعجبك، الوالدة جاية تعشى معنا اليوم. انا غير هادشي هو اللي كيفاش هادشي؟ وجدي داكشي الاخر. كيفاش هادشي؟ كاين غير هادشي. هادشي اللي كاين؟ ايوا صافي، عيطي لماما تقولي ليها بلا ما تجي. ماما كاين جاية؟ ماماك اللي جاية. صافي سير انا نجيب شي حاجة، باقا جيب مناض. كيفاش جيب مناض؟ ياك هادشي اللي كاين. باقا شي حاجة اخرى في الفريكو. ياك يلاه ما كان والو دابا ولا باقا كتبقى شي حاجة. لا ما غادي نجيب والو انا. هاد الفعيل ديالك، هاد الفعيل ديالك، لا كيفاش الفعل ديالي؟ صافي ياك ما كاين والو، صافي هادشي اللي عندنا. واش من نيتك؟ صافي لا ماشي غير هادشي اللي كاين باقي. والله خوتي اللي حشومه الا كان زعما هادشي بصح، او بغض النظر حتى الا ما كانش هذا الفيديو بصح يقدر يكون من على شاكلته حتى هما كيديروا هاد الافعال هادو. ولكن باش نكونوا واضحين، اللي ما يبغيلكش امك ما عندك ما دير به، بغيتي ولا كرهتي. حتى انت مراة راجلك ما كيبغيش امك ما عندك ما ديري به، لان هذوك في مرتبه الوالدين. امك مرتي ولا انا امي بالنسبة لمرتي راه بحال امها، امها بحال امي، يعني خاص يكون واحد الاحترام والتوقير، وبالعكس تكون عزيزه عليا. غريب وعجيب والله العظيم. وكون قلتي زعما ساكنة معاك نقولوا كاين تصادمات، والسيدة بعيدة عليك جات غير تشوف ولدها، حشومه حشومه هادشي حشومه. واحد الحاجة كتضحكني، je sais pas واش كتفكروا فيها دابا. داك الدري اللي كتقمعيه مثلا انت اختي اللي ما عاطيهش وقته وغير كت esquiver، تخيل شي وحده راه كتموت على قبلو، شي وحده راه كتخنن الليل كامل وكتبكي على قبلو، وبالنسبة لها هو الرجل العالم، وانت كيجيك بحال شي ميخي عم دوزه به الوقت بما جا ال ex اللي معذبك انت ومحرحرك، وشي وحده اخرى راه ما على بالهاش به وراه تابعها. سبحان الله على دنيا كي دايرة vraiment. est-ce que ما عمر طاحت لكم هاد ال plan في راسك؟ اول حاجة البنات كنجبد الاداة هو الاول السحريه ديالي اللي بطبيعة الحال كتعطيني واحد القوة باش انني ندوي. واحد الحاجة البنات ما كتعجبنيش فيكم نتوما، ما عندكمش الاسترسال في الكلام، كتكوني كدوي واحد الشيء كتقولي سبحان الله ضفاري اليوم عاد زوينين. اختي كملي الموضوع هو الاول، عاد ديك الساعة ديري داكشي اللي بغيتي ديري. ثاني حاجة بصح راه هذه عادي، راه الحياة دايرة بحال هكا. كيقول لك ليس كل ما يتمناه المرء يدركه، تجري الرياح بما لا تشتهي البيكالات. بطبيعة الحال راه كتلقى هذا تابع هذا، وانت كتبغي هذه وهي ما كتبغيكش كتبغي الاخر، انت كاع كتواتى وكتبغى، وكتجي واحد ex ديال قديمة كتقول لك لا راه كنبغيك، كيحن القلب ديالك الماضي وكتوليو تباغاو عاوتاني. المهم الحياة مخربقه بحال هكا ودايره بحال داكشي، علاش ما تحاولش تفهمها وما تاخذهاش بجدية لانك غتسطى، وانا ما نبغيش انك تسطى. ياك ندوي ولا نسكت؟ ندوي ولا نسكت؟ خليوني ساكت، خليوني ساكت. اول حاجة الشعر ديال البنت الله يحفظها من العين شعرها زوين. ثاني حاجة ماشي مشكل حنا ندوزوها في الشعر لان غتحيد صافي. السؤال المطروح هو يدين هذيك اللي كدير لها داك الشيء غادي يبقى فيهم اللحن. اختي عافاك اختي رحمونا. اجي نديرو عافاكم البنات شي معاهدة ديال anti حنا. كيجيو اعداء النجاح كيقول لي لا انت كتشرط بزاف وما غاديش تلقى ديك البنت اللي ما كديرش الحنة. انا كنقول لكم تبا للحاقدين والحاسدين والاعداء النجاح اللي ما بغاونيش يشوفوني مرتاح. وبغيت نقول لكم بلي الله معايا وغنلقى شي بنت ما عزيزاش عليها حتى هي الحنة وبطبيعة الحال تبغيني وداكشي فهمتيني، ولكن من الاسباب انها ما تكونش عزيزه على الحنة. نقدر نبان لك ديكتاتوري ولكن خويا اسمح لي الا كنتي كتبغيني على ود غتحيدي الحنة. ايسي ايسي واش ناعس؟ لا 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 انا ناعسي، خدام كتشوف انا خدام انا ناعسي. واش جيتي؟ لا باقي انا عاد ماشي، انا عاد ماشي، بقى تما استناني انا عاد ماشي. واش خارج؟ لا غير كنقايس الحوايج. كي جيتي؟ شنو كتعمل في الطواليت؟ جالس، اجي جالس قدامي. ياك ما هز الثقل؟ لا لا ما هز والو. واش كطيب؟ لا لا كنلعب تنس. ضحيتي بالماعن ديال الدار باش تضحكنا، ولكن ماشي مشكل. وبصح اخوتي المغاربة كيسولوا واحد الاسئلة اللي ما فهمتش انا، ترى كتبان ليه محن وهز تقول كيقول لك ياك ما متقل عليك، جي ديري ديك عاونه بركة من الهضرة الخاويه. ولكن في اللغة هادو كيتسموا الاسئلة الاستنكاريه، والغرض منها ليس معرفة الجواب، وانما الغرض منها هو السؤال فقط، وكتجي زوينة مستيليه في الهضرة وصافي. واش بيا لاباس؟ لا كيفاش موالفه بالطوبيس هاد الحماره كانيبال؟ الحمار هي الحمار. انت هو انت يعني ميته مالك؟ والله تندر ديال مختلف في الارض. انا الشكال اللي قالها لك اجي تشوف اش غادي، اجي تشوف اش غادي العرس لامك واش الحمار اللي ولدك ضربي الاخر. هضرت معاها هي. مصك تعيش يا امي ميته، فهمتي؟ امي ميته عليك ديك الحبس. مصك كي دايرة العروبة الهاوي راه طلعت فيك بعدا. شنو ديو 10 دراهم على الميكروب اللي ولدك؟ والله كون كنتي مصدقه تشوف لامك على راسك العروبي. عمرتو الدنيا الله يلعن الحمار اللي ولدك. مسخ الاخر ولا تسب لي امي كي دايرة شمكاره يا امك اللي رباتك ولد الكاسي. جلسي. وشوف دابا انت المنطق عند هاد البنات ماشي كلشي بطبيعة الحال، والسيدة كتسب فيه ما خلات ما قالت ليه، سبات ليه همو باه الجدود ديالو الخلقة ديالو، قالت ليه فيك ريحه العرق، بغات تضحك عليه عباد الله. السيد فاش عصباتو وتهان قال لها الحماره هي امك، وكتهددو انها بغات تضربو. تخيل كون كان العكس، كون دار هو هادشي وقال لها غادي نضربك ونشتف عليك، بالله عليك واش غادي دوزو تمرمروا الكرام؟ ودي اش غادي نقول لك، اصبحنا في مجتمع الانسان يخاف على راسو الله العظيم. انا كنوصي اي راجل هنا خويا ما تقابحش مع مرا، الله يرحم لك الوالدين، في الزنقة بغات تضربك كذا، بغات تطاول عليك، عطاها غير اتساع، صور ولا شي لعيبة وما تمدش يديك لانك تقدر تمشي فين تربى. عاد يا اسفا على مجتمع لا يقدر قيمة الرجولة. السلام عليكم. بالنسبة للبنات اللي كاينين في اسطنبول، بنات ولا عيالات اللي محتاجين حوايج ديال البنات، شوفوا غدا ان شاء الله. المهم دخلوا دابا، نحط لكم النمرة، دخلوا عليا اتصلوا بيا باش غدا ان شاء الله تجيو مجموعين، كل وحده تاخذ اللي قسم الله، تاخذ la taille اللي جاتها. كاين كوستيمات، كاين كساوي، كاين كبابط، كاين ال soutien والبياس ديالهم باقيين جداد، كاين شي بال ticket وشي بلا ticket. شوف راه اقسم بالله الا عندي هكذا ديال الحوايج باقي بال ticket. راه دابا donc غدا مع 2 ديال النهار غادي نوزع الحوايج ديال البنات، الصبابط، البياس ديال البحر، الجلال بالقفاطن، التريكوات، الكبابط، كلشي. فمازال كنجبد، فشوفوا نتوما راه هادشي راه كثير بزاف، فهمتوا؟ كاين بزاف هادشي، كاين حوايج جداد ديال اديداس، شوفوها. واخوتي شوف الله يثبتو، صراحة شفت بزاف ديال الناس كينتقدوا، ولكن اخويا خاص تعرف ان السيد كان كياخذ des hormones ديال الانوثة بطبيعة الحال، اللي راه باقي لاعبين عليها شوية بشوية تعافى المرض. راه هذا هو المرض، غير ضرب كي الرواح راه كتشد الفراش واحد السيمانة، فمع الساك انت كدير حقن اللي كياثروا على الجينات ديالك، ولا بنادم كيقول لك لا باقي الهضرة ديالو ماشي هي هذيك، باقي الحركات ديالو. خويا الا كنت هي صاحبك كتمشى معاه بزاف كتلقى الهضرة ديالكم كتشابه، مع الساك شي حاجة اخرى. عموما الانسان يقول هضره زوينة لا يسكت. خوتي شي كاع اللي يقول لك يلا نشرب يلا نديرو يلا نديو يلا كذا يلا كذا، غيدمرك ويدمر لك عائلتك وامك مسكينه ما عندهاش كتسيق وتصبن ولا كاريه ولا باك ما عندوش، وانت كتنوض كتاكل اخويا الصغيور، كتاكل تتنوض كتلقى ريحه القهوة من الكوزينة طايبه، تتفطر حوايجك مصبرين، كاسك مطويه، كتدخل كتلقى حقك بالكوكوت بخير ما كاري ما مخلص لا مالادون. سير تريني، نصيحة مني اخوتي انا نتكلم وسمحوا لي. والله خوتي دابا تقدر تشوفوا وما غاديش تحس بداكشي اللي كيقول، ولكن هو الطريقة باش كيجاوب بحرقه لانه باين دوز العذاب ديال بصح. خذ الحكمة من عند افواه الناس اللي جربوا، ما بغاكش تسلك الطريق اللي سلك هو، وكنت انت تنزق، ماشي انت تجرب الحياة تقول بصح عنده الصح، لا قول عنده الصح قبل ما تجرب. عموما الله يسهل عليه، غير انه بغى الخير عباد الله، فهذه راه بادره زوينة. العيالات كنقول باز هذا اللي واخد، انا شي مرة كنكره المراة كنمشي نرجع لراجلها ولا كنمشي نداخل بيناتهم، لا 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 لا، قلت لك لا، قلت لك لا، كنكره هذاك le genre، كتكون مرجله فيها الهرمونات ديال الرجال اكثر من النساء. انا لا، راجلك جاي يردك وفرح، قلت لك لا، قلت لك لا، بعد مني، ها طريق وها طريقي. كنكره هذوك النساء، انا كنولي باغا نقول له اخويا تفك، طلق الزمر، طلق فيها هرمونات ديال الرجال، المراة تبقى انثى صافي. جات كيحزروك وداك الشيء كتنازلي كتقولي وما يعاودش وصافي ديال الاخرى ودير عقلك. quand même عرفتي ما تقدرش تحكم، فهمتي؟ هي راه مزيان الانسان يكون متسامح وكذا ويردها للبيت الزوجية ويحزرها ويدير لها خاطرها ويجبر لها بخاطرها، ولكن عاوتاني الله اعلم، ما كنعرفوش حنا الحيثيات ديال المواضيع، ما كنعرفوش السبب اللي خلاها انها تخرج من الدار. وقال لك واحد المثل، اهل مكة ادرى بشعابها وهي ادرى بمنزلها، يعني ما نشوفوش الحاجة سطحيا، فهمتي؟ ما نحكموش، خاص نكونوا اخوتي ناس عقلاء. سؤال واضح وصريح وما راح اغششكم والاجابة واضحة. اسالكم بالله، أسألكم بالله لو خيروكم بيني وبين الكيكة حتختاروا مين؟ حتاكلوا مين؟ المصطلح ديال الاكل هو مصطلح ماشي هو هذاك، والمعنى ديالو لا تحمد عقبه. داكشي علاش اخويا غنختار الكيكه. صافي اخويا الكيكه هي اللي كتكال. سمح لي داك الباسل دابا انت اللي كتفرج فيه حيد منك هاد البساله هادي. عباد الله كانوا السمرين الصناديده رجال، ولا كيقول لك شكون فينا اللي تاكل بساله هادي. كوني امرأة قوية، كوني من أبطال الديجيتال، كوني من فتيات القوة، كوني من الفتيات الخارقات، كوني عندك شخصية. هاد النوع هذا هو اللي خرج على البنات. دابا راه كاين واحد النوع البنات كيطيقوا هادو. انا نقول لك واخا تبان لك انت كانسانه عاقلة ولا كانسان عاقل كتضحك وهاد الفيديو هذا كيضحك، كاين وحده كتاخذ هادشي بجدية. كوني انسانه قوية، كوني احسن من الراجل. انت كفتاه كانثى لا تحتاجين الى ذكر او لرجل في حياتك، انت انسانه مستقلة بذاتك. تبا لهذا الرجل الذي سينكد عليك عيشتك. وان شاء الله فاش توصلي 30 هز التليفون بحالك ودخلي لتندر وما تشرطيش، حيت اختي ما عندكش ال ability انك تشرطي. الحب ديالي اسمحوا لي غبرت عليكم، كان عندي شي مسائل ضرورية عاد ساليت. شوفوا كي جاتني الحنينه الكبيدات والضفيرات. صراحة هاد الحنايه هادي كنوجه ليها الشكر من هنا، خطيرة بزاف كنشكرها. اخوتي الله يسعدك انت وديك الحنايه. انا ما فهمتش اخوتي، انا اخوتي معقد، انا معقد. انا نكونوا في شي مجمع وبغيتي تسالي معايا وما بغيتيش ندوي، جيب لي اخويا وحده تكون دايرة الحنة. شي الا جلست معاكم انا والله ما راجل. انا كنقول لك اسمح لي يا محمد، انت درت فيا غير الخير وعاملتني غير بالخير، mais انا ما عرفتلكش وما عرفتش قيمتك. هذه خرجت زعفانه، رفدت قشها، l'album de photos ما خلاتش فيه تصويره واحدة. كاش حاجة تفكرني بها، كاش حاجة تفكرني بها. خسرت بزاف. ربي يسامحك يا خديجة. محمد اخت سليمة ما نقدرش نسامح، ولو كان تعاوديها لي مليون خطره، ولو كان نعاود نولي نجي عندك هنا مليون خطره، ولو كان يهضروا معايا مليون واحد. يا اخت سليمة انا ما نقدرش نسامح. سمعوا هذوك النوع اللي كيقول لك الرجال انا واش القلب، عندنا الريه ماشي القلب. خلينا من البساله هذه. والله خوتي الا انا ديما كنقول لكم التسامح زوين، ولدابا ديما كنقول لكم التسامح زوين، ولديما كنقول انا كنشجع كبادره ديال التسامح. انا مسامح اي واحد دوا فيا غلط فيا دنيا واخره مقدما ومؤخرا، ما عنديش الكرام المشكل، لان الاجر ديال العفو والتسامح عند الله سبحانه وتعالى كبير. ولكن كنعذر انسان بحالك كاين ما بغاش يسامح، لانه الله اعلم بالاذى ديال داك السيد والالم اللي تالم والقسوة اللي قاسى والبكاء اللي بكى بينه وبين راسو. صحاب لك واش الدمعة ديال الراجل سهلة؟ هكا تجي دابا شي باسله باقي صغيرة في العمر متشبعه بالفكر النسوي كتقول لك لا الراجل ما خصوش يبكي، حتى شي دراري حتى هما قال لك الراجل ما خصوش يبكي. كاين شي حاجة كتقول الراجل ما خصوش يبكي. الا كان النبي رسول الله صلى الله عليه وسلم بكى، شكون انا باش ما نبكيش؟ الا كانوا الصحابة بكاو، شكون انا باش ما نبكيش؟ انا انسان عندي مشاعر، انا كنحس. قول اسيدي قلت عندي الذكورة، قول اللي بغيتي تقول، انا كنعرف قيمتي مزيان وكنعرف راسي. الراجل راجل والدمعه ديالو ما عمرها كطيح من قيمته. خويا واخويا ما فائدة تلك اللحية؟ زعما عربي بغات تكون سوا مغربي سوا جزائري، حيت حنا اللي كندويو بهذا الغنى هذا. ولكن نظرا لانه كيقول لك المثل التمس لاخيك الف عذر، نقدروا نلتمسوا لك العذر ونقولوا كنتي جالس انت وصحابك وداروا لك شي حاجة فاتاي. انا كنقولوا صافي حنا بغينا نلتمسوا لك العذر، وكنتمنى التحليل ديالي يكون هو هذاك. نوفل ولا راجل، والله الا ولا بحال شي انا ولا بحال دوك العطوانيين تاع ونوفل العطواني. هي اختي ولا راجلي، وسيري منين يخطب فيك سيري ديه، تبان شي متطوع عادي باش تكمل الفيلم وتتزوج به، ونبداو عاوتاني افلام طالوني ومرتو. ويلي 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 والله الا القضية زاهيه، كنتخايلو مجوج. ما عشتي راجل ما خليتي رجال تعيش. خويا ما فهمتش انا شنو المشكل، وفاش ضرك وبنادم صعيب بغيتو وصعبنا وبنادم بغيتو ما خليتوه واش ترى ما يمكنش هذا المجتمع كي داير. واسيدي انا ما سوقيش يكون بغيتو بصح ما بغيتو بصح، اسيدي انا غير البادرة ديال انه جات هذا مزيان. نتوما عايزين يكون بنادم يبقى في الحضيض ويبقى ديما كيدير المعصية باش ديما ترضاو عليه. خويا الله يسهل عليكم. اخوتي اللي بغى يدير شي خطوة في حياته والله ما يقولهاش للعرب، والله ما يديرها بالرب. اخواني اخواتي هادشي كان عندي في الفيديو هذا. شكرا بزاف انتم اللي حيت تفرجتوا الفيديو حتى البلاصة. نتلاقاو في الفيديو الجاي اللي يكون ديال memes ولا شي اخر. abonner كنتي مزال abonné، خلي شي like بطبيعة الحال. هذا ما كان موضوع عليكم بزاف، تهلاو.